مرحباً بكم في فيديو اليوم حول علاج الكحة والبلغم بشكل طبيعي. دعونا نتعرف على الطرق الفعالة للتخلص من هذه الأعراض. ابدأوا بتناول شاي الزنجبيل بالعسل. الزنجبيل يحتوي على خصائص مضادة للالتهابات، بينما يساعد العسل على تلطيف الحلق وتسهيل التنفس. استنشاق بخار الماء يساعد في تخفيف الاحتقان وتسهيل التنفس. يمكنكم أيضاً إضافة زيوت عطرية مثل زيت الإكليل لتعزيز الفوائد. الماء والسوائل الدافئة يساعد في ترطيب الحلق وتخفيف البلغم. تأكدوا من شرب كميات كافية من الماء خلال اليوم. الراحة الكافية والنوم الجيد يساعدان في تعزيز نظام المناعة وتسريع عملية التعافي. شكراً لمشاهدتكم. تذكروا أن هذه الطرق الطبيعية قد تساعد في تخفيف الكحة والبلغم، ولكن إذا استمرت الأعراض أو تفاقمت يفضل استشارة الطبيب. إلى اللقاء في فيديوهاتنا القادمة.